ما في جديد وترو بس حتى الناس تبالغ سوى مسرح رجالنا حمدو من بارو أبعد تقول حارنة ودسم له حارة سلام أبروحوا انقربان تركو تغاتل ساتلايت تلفزيون إريبيم كومو خاني أدماس فورم لو معالتي خموترو وانا خونتا دهساس نوغبار مسايزلو غازيتنيا خالد عبديو خالد انكو عدحان مساها انكو عخاني صوم وديخا عيد مبارك الله يبارك فيك ثانك يو هنوك صغاتكم كابت تباركم وعدت متيهم بسلام نافذ خاتم اليسكا اسلت ترخبنا بسلاني ثانك يو راي مو خمي توديو رمضان مجمرة رمضان صبوت توديو بطعمي حتيرو قلت خمي خيدي تجي رداكا اتي قتولن توديو بحدا قوينو اجي خان هي عيدون لا اتيو عيدون وتي كواهلو قمي تجي بو خمي يقوي خم دلو تريو بو خمي خا ما تصعلن دابلكا ورحملو اقوينس حليفو هلا نتم تيمم زلوها صمال قام سلام يفتح له قلنا كيف تودي انا هيدا رمضان I know busy بسرح كل جزء خمي خاص كده حنيش حدا جزء خافتي بوليتيكا وصيل كات محبرة ومزراوي ناقد داسندي أو دامت كمان خات حلفو خمي حلفو نيرو عيد النسين بيز خوانا سرح خا قال ما لبق متاتي خا actually تصبوك أقاطع خون زعيد زي أسنبت محل توعيله ما زرون كابز زلغوانا بسلسة 4 ساعات يعني حويلات نبرنيرا ما زر متاحهم وحدا حوي لك حفتي قال غلاتنا كبكبيلنا وحنساب صدرنا زحلفنا له عيد يقدح لنا ويحجي يخو عينة أقاطعمي الذي أبسدتكم كخو عينة عدل تتركبون حدا نقاري تصبوا أحلفنا ناي عرفت محاتيني يرسم بلو محاتم استدراوي عنا يتعرفان دخل بابا لو مسمسانا وعيلك أقول له أورف تليفون بقولها Are you okay? Daddy, are you okay? كل خاينه داينا زي عمل كم سنة وعيلك وجيز حدا غابتي أبز قالسي مسح هذا أبيرنا نقرب لنا برينه تدخل بدنا نقرب وتينا عن زارب تغينا أبز قالسي تدخل بدأ تخوف له جيزي تنايدك خانة يصير خالجي ما خلا إيه إحنا كاسو وأنا هذا توم زغو بوزدك خاطر يوم حجي 10 مساء خلو والسوم جيزي ولو منها توم نعيش تقابت تستمع لهم جيزي خاني حدا جيزي سنزع مدب كم زي حاجة كله أو استوديو حتى يا قبيلس بدقة مزيارة 4 عامات سدورت قالي الله طوع عنه غلا قله أو قريت كها قيدي مثلا قل بقى مالت كالسيو علامة لك قليل كايمبر بواقع تازمك كانت أمتنا يمسدك تحلفها خاطر باقي زاسا زايد زيا دعم استماعي بحد صار تأكيدنا بحد وعيلنا كما عينة متغاب سدحرنا وحكاتي مثل ذي كونا هو دعم تبغى نير يا نعم زول كاتي ناي سدرابيت في اللاي مس دقيقة تحلفوز قبا كاجيزي داي محلف I think تزعابي واقعيو أبزلنا وين كاتي كالس كلها لازم بتعمل داس زبلي نقع مسدقها مسدرابيتك تصبو زخون عيد سلازحلفك نحن اون داس يلنا هاو غازيتنيا خالد خبز غطيله نابتي وانا خنتات كنملس همزن ريزلناتي بوليتيكا ناي قرن افريكا بفلايك اننا ايتران ايثيوبيان ازيو كت قمتو بزصقم منقدن نهرن يو زخيدلو ابز 4 معالتات بزح ازي حيال زخونه معبالتات አሎ مجمرا ግን በዚህ ሕጂ ንሰምዖ ዘለና እንደ ሕር ሓቅነት አልይውን ብዙሕ ነቲ ፖለቲካ ናይቲ ዞባና ኸይሮ ዝኽእል ድሕሪ ናይ ጀነራል ጻድቃን ናብ ኣሜሪካ ምኻዱ ማለት እዩ መንግስቲ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ሰበስልጣን ናይ ህወሓት ክግበር ይዝበሃል ዘሎ እገዳ መበገሲ እንታይ ኮይኑ ስማዓካ ብኸመይ ከነቲ ፖለቲካ ናይቲ ኤርትራ ኢትዮጵያን ብሓፈሻ ናይ ቀርኒ ኣፍሪካ ክጸልዎ ይትብል وين تا قدامي تجبر مرسي زي أنتايا حدش مايك هامر ويكا زي مايك هامر قل مايك هامر أو بحريات حيز زنكا سقسط وقصو كمرسي وعينتي حجي ناب نا أفريكان بديسك أدفايزر حينت كيرم مرسو نا حربن نا أفريكان
ኣማኻሪ ዝኾነ ሰብ ኣሎ ድሕራይ ትቐጻሊ ንብሎ ነበርና ኣሰራርሓ ናይ በዓል ኣሜሪካ ብሓንቲ ቴሌፎን ኮል ነቲ ዝደልዮ ዕላማ ክትገብር ክትገድፍ ዘገድድሉ ኩነታት ከም ዘሎ ነዚ ከዓ ካብ ቅድሚ ሕጂ ፍልይ ብዝበለ መንገዲ ንኩሎም ነቶም ኣካላት ብሓባር ደዋብሉ ከም ዝግበሩ ዝበሃል ዝነበረ ተሪፉ ስፔሲፊካሊ ንመራሕቲ ትግራይ እሞ ከዓ ስፔሲፊካሊ ኣብኡ ተገሊፁ ዘሎ እንታይ እዩ ምስ ኤርትራ ኮይኖም ንማእከላይ መንግስቲ ናይ ምእላይ ተበግሶ ሓሳብ ስለ ዘለዎ ዝብል ዓይነት እሪ ቁፅር ኣቢሉ ዝሓበሬታ እዚ ካበይ ከም ዝኸዶምን መን እንታይ ይገብር ከም ዘሎ ቶም ሳንክሽን ክግበሮም ዝኽእል መነመን ምዃኖምን ኩለንተን ሓበሬታ ድኸሱለን ዝነበሩ ናይ ጻድቃን መገሻዲ ናይ ጌታቸው ረዳ መገሻዲ ኩሉ ዝኸስሉ ነገር እንታይ ምዃኑ ይርድእዎ እዮም ፈልጥዎ እዮም ስለዚ ድሕሪ እዚኣ ምስ መፀት ምናልባት ካብቶም መሪሕነታት ናይ ትግራይ መራሕቲ ጀነራላት እውን ሽግርና ሳልሳይ ኣካል ኣይነእትወሉ ባዕልና ንፍትሓዮ መንታይ ዲዳ ዝበሃል ነይሩ ዝኩሉ ሕጂ እውን ነቲ ዝሓስብዎ ዝነበሩ ከያይዳ ዘየግብር ቀጢን ትእዛዝ ተዋሂቡ ሕጂ እውን ዝተሓስብዎ ዘለኹም ደዋብልዎ ማዕቀብ ክንገብር ኢና እሱ ጥራሕ ኣይኮነን ኢትዮጵያ ዲስታብላይዝ ክትገብሮ ኣይንፈቅድን ኢና ወላኳ ኣብዩ ባዕሉ ዲስታብላይዝ ዝገብራ ዝሃለዎ ከማ እንተኾነ እዚ ናትኩም ከዓ ብሓባር ኮንኩም ተሓስብዎ ኣይባረኽናየን ኣይንፈቅዶን ኢና እንተኢሎም እሞ ባዕልኹም ፍለጡ ኢልካ ክኽየድ ዝኽእል ኣይኮነ እቲ ስያሳዊ ኣካያይዳ መንገዲ ሕወሓት እውን ክደግምዎ እዮም ዝብል እምነት የብለን ኣይደግምዎን ስለዚ እዚኣ እታ ተኸሊፍና ካልእ ቨርዥን እያ እዚኣ ከዓ ናይ ተኸሊፍና ሕጂ እውን ነቲ ዝሓሰብዎ ነቲ ዝብገስዎ ነቲ በዚ ከምኡ እንዳበለት ኮላ ሳንክሽን ናብ መሪሕነት ትግራይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ማእከላይ ክትግልብጡ ተሓስብለኹም እንዳበሉ እንዳኸሰሱ ብዛዕባ ናይ ሓሰብ ኣብይ ዘልዕሎ ዘረባ ግን ኣወል ሓደ የእትውዎን እዮም ኮሚሽን ስለዚ ከፍርሓና ከሰክፈና ዘለዎ እንታይ እዩ ዓበይቲ ኢሹስ ንኩናት ጠንቂ ክኾኑ ዝኽእሉ ዋንነት ኣፍ ደገ ባሕሪ እንዳተባሃለ ከሎ እዚታት ወላ ሓንቲ ከይተንከፍካ እቲ ነቲ ብኩናት ጌርካ ክትኣልዮ ምፍታን ድወስድ ዘሎ ናይ ምዕራብ ትግራይ ዘይምምላስ ኣብይ ብሰላም ክበና ይክእልን ዝብል ተስፋ ምቁራፅ ካብ እንዳ ሕወሓት በቲ ሓደ ሸነኽ ብኤርትራ ኣፍ ደገ ባሕሪ ኢሉ መፂኡ ካብ ስልጣን ከግሰና እዩ ከምዚ ይሓስብ ኣሎ ዝብል ስለዚ ምስዚኦም ብሓባር ኮይና ንእለዮ ዝብል ኩሉ ሻዕቶም ናይቲ ዞባ ሓይልታት ብናቶም መንገዲ ብናቶም ሓይሊ ጥራሕ ዝኸዱ ነይሮም እንተዝኾኑ ሕወሓት ካብ ኣፋፌት ደብረ ብርሃን ደብረ ሲና ይተመለሰን ኣብቲ ናይ ትማሎ ኩናት እውን ካብ ኣፋፌት መቐለ ኣብይ ኣሕመድን ኢሳያስን ዘባእስ ናይ ፕሪቶርያ ውዕል መፂኡ ደዋይ መበሎን ሕጂ እውን ነቲ ዝኸድዎ ዝነበሩ ዝዳለውዎ ዝነበሩ ኩሉ ዝገብርዎ ዝነበሩ ንዑ ደው ዘብል ነገር ከዓ ይመፅእ ሕጂ እቲ ብቐፃሊ ንብሎ እንታይ እዩ ኣሜሪካ ኣሰራርሓ ወይ ፍሉይ ልኡኻት ጌራ ነቲ ከባቢ ብቐፃሊ ትከታተሎ ወይ ከዓ ናታ ሰባት በዓል ሲኣየ ብገለ ቢላ ዘቐመጠቶም ኣብ ወሰንቲ ቦታ ዘለው ናይቲ ዞባ ፖለቲካ ተንቲኖም ጣርዮም ቆፂሮም ዘረክቡ ከም ሓደ ኩንትራት ሪፖርት ናይ ስራሕ ትገብር ዓይነት እዩ ናይ ጻድቃን ኣብቲ ተርሞይል ዝነበረሉ ግዜ እቲ ኣርቲክል ፅሕፍ ኣቢሉ ወርኒንግ እያ ነይራሳ ድሕር ዳ ሕጂ ኣሜሪካ ኣክቲ ደይጌርኩም ናብ ኩናት ተተኣቲ ኦሮማይ ትዞባ ኦሮማይ ቀይሕ ባሕሪ ኦሮማይ እቲ ናይ ንግዲ መንገድታት እንዳተባሃለ ምስ ተገልፀ ንዓዓ ከዓ ከይደን ሓሳብ ተሸይጠን ገዚኦመን መጠንቀቕታ ምባል ስፔሲፊካሊ ከዓ ሳንክሽን ናብ መሪሕነት ትግራይ ምባሎም ምስ ኤርትራ ዝፈጥርዎ ዘለዉ ርክብን ናብ ማእከል ኢትዮጵያ ዝኸይድ ኩናት ናይ መኽፋት ሓደጋን ደው ከብሉ ዓይነት ስለዚ እዚኣ ውፅኢት ናይቶም ብቐረባ ነቲ ጉዳይ ዝፈልጥዎ ሞ ድከታተልዎ ዝነበሩ ከይዶም መን እዩ ኣዕናዊ ተራ ዝፃወት ዘሎ ንምንታይ ዕላማ ብኸመይ እቲ ናይ ርሑቕ ዕላምኡ ከዓ ስጋዕ መንግስቲ ማእከላይ ፌደራል ምቕያር ከም ምዃኑ ስለዝተሓበሮም ብኡ መጠን እዚ ክትገብሮ ተሓስቡ ዘለኹም ፈሊጥና ኣለና ደው ተብልዎ ወይ ከዓ ማዕቀባት ክግበረኩም ይምባሎም ነቲ ተሓሲቡ ዝነበረ ሓደጋታት ክቕንስ ዝኽእል ነገር ኢለ ይኣምን ምክንያቱ ሕጂ እውን ኣብይ ኣሕመድ እኳ ድሕሪ ዝኩሉ ምስ ኢሳያስ ኮይኑ ብትግራይ ዝገበሮስ ነታ ማዕቀብን ነታ ፀቕጥን ናይ ኣሜሪካ ክሰግራ ስለዘይክእል ፕሪቶርያ ውዕል ፈሪሙ ሕጂ ከዓ ወላ ኣሜሪካ ሳንክሽን ክትብሎም ኮላ ክብልዎ ዝኽእሉ እንታይ እዩ ናብ ሳንክሽን ዘብፅሕ እኮ የለን ተውዕል ፕሪቶርያ እንደይተግበረልና ናብ ኢሳያስ ዘራኸቡ እኮ የብልና እንድሕር ዳ ውዕል ፕሪቶርያ ተገይሩልና ናይ ውሽጢ ኢትዮጵያ ሽግር ባዕልና በቲ ናይ ኢትዮጵያ ሽግር ፍታሕ ስለዘይከኣለ ፀቕጢ ክንፈጥረሉ ኢልና ኢና ንኣብይ እምበር ንሕና ናብ ኩናት ክንከይድ ምስኡ ብሓባር ኮንካ
ተሓለመ የለን ኢሎም ባክ ጎብሮ ምዃኖም እየ ዝፅበ حراي كالد كم سولو زلهاتي ناي امريكا متتاو كله خمس خل ازي وين حدا ملكتاتيو جن بحافشا كال زرعنا معوالا نحرا له خوينو تمالي زواسه لو معلتي مثلا نون نصباح ويا زغصل له القرا معلتات بايتو ناي اثيوبيا مالتي منغس اثيوبيا اب كللات متتاو نخجبر زخولو حقن مصداق اخيوا خجبر مهان ወይ ካሁዝ አኼባ ከምዘለውን ዝወጽ ሓበሬታት ኣለሞ እዚ ኸኒ እንታይ እዩ ትመልእኽቱ ማለት መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ክልል ትግራይ ንኽገብሮ ዘል ምትእታው ከም ራበር ሳም ወይ ካኒ ከም ናይ ደገፍ ክንሪኦ ንኽእል ዶ ነዚ ኸ ብኸመይ ሃትሪዮ ወል ኩሉ ሻዕ ክትገብሮ ትደሊ ነገር ሕጋውነት ምልባስ ዝበሃል ነገር ኣሎ ሕጋውነት ከተልብሶ እንትኾንካ እቲ ናይ ስልጣን ግዜ ምንዋሕ ዝብል وتتابعين من قد زبل نزي أصدي أمك already لما أنت وعيلو السون أصدي أمه أوكي أجي انتهي دايو من خميلة من قالت كم زي قال غاد صحافة التايب نيرو بجيك أبكل التقرأ أبكالك تقبر الزخل حقي ما أصدي أمم بر إذا حق ذا تقبر اللي نحين نزل اللي نيرو جن نتقو بروز دلي ናይ ስልጣንካ ምክልኻል ሓደጋ ከይመፀካ ብሕወሓትን ብግደፍን ኣቢሉ ሓደጋ ከይመፀካ ምክልኻል ኣብ መንጎኦም ዘሎ ርክብ ንምግታእ ኮነ ተባሂሉ ዝግበር ዘሎ ይመስለኒ እሱ ከዓኒ ኦልሬዲ ፅዲቖም ኣለው ናይ ስልጣን ናይ ግዜያዊ ምምሕዳር ግዜ ከመይ ጌርካ ተናውሕ ንክንደይ ግዜ ተናውሕ ዝብል ኣፅዲቖሞ ዘለዎ ጉዳይ ግን ንብድሕሪ ሕጂ ክወስድዎ ዝደልዩ ስጉምቲ ሕጋዊ ብድሕሪ ሕጋዊ ባይታ ክህልዎ ምእንቲ ናብዚ በዚ ሕጊ ዝመሰረት ክኣቱ ኢና ኢሎም ነቲ ሓደጋ ወይ ከዓ ኮንስፓይረሲ ብልዕልና ካይዳ ኣሎ ኢሎም ዝሓስብዎ ንኡ ንምግታእ ክጥቀምሉ ዝኽእሉ እዩ ናይ ኣፍሪካ ፀገም እንታይ እዩ እቲ ሕግታት ኣብቲ ዝደልይዎ መዓልትን ግዜን በቲ እሶም ዝደልይዎ ንክቕየር እዮም ሪፎርም ዘካይድሉ ስለዚ ነቲ ኣብ ትግራይ ዘሎ ምዕባለ ከመይ ጌርና ንከላኸሎ ንዝብል ሕጋዊ ባይታ ፈጢሮም ክፀንሑ ኢሎም ዘፅደቕዎ እዩ ዝብል መረዳእታ እዩ ዘለና حراي كال كم زلك تي زخيد الله خناتات عبايتا نريو لنا تي كلتيوم وغنات مالتي عامون بزي يقدس جن ناب افدق خوينا دو سدنبر ندحيد بال ويكاني نتي زلو خناتات زتهداد ايتريني خا ابز حالف زرعنا يا حدا بوزحات تقارون اوتعو زنبره ابي احمد نتي اب كل تقراي زلو جيزاوي منقسي نعو نمبال بإيميل غيركم مراحتكم بروسو زبالهم بوزح قطع فطير نيرو اب تغارو سلامتاي ابي حمركم زغبر انتاي عينت ملخت خم حلالف سلازدلي مهنياسي ايميل غيركا مراحت مرس سي ترف ولا كومنت تكون قليل نغير ايكونن مالتيو اموني انتاي علامه انتاي ملختي سلامتاي خمز عينت حدا مراح زغبر تقول خالد انتم مرحتكم تسمعكم مصنا هاونا لنا ابيومنا سلازي كاوم تسبا ولتنامو حزب تግራይ عدلنا بكالنا مع بعلقه قطتا مرحت خامره صلنا انا احنا بن يكون دليتنا يكونن الصوم بتوبنا المرض خنوس حواسن نخيلينا إذا كان حزب تግራይ كسيبكا نتم بوليتيكا ناي تግራይ كاني تسامعهم ناي حوار زغونه مرداتا امتيم كموت زي مخالهم نقفكا نمخات تواحيد استجابرت راح يفاضل تدله لعلى 14% اب تግራይ ናይ ኢንተርኔት ተጠቃምነት ይውል ስለዚ خاصه 14% ጥራሕ እንድሕር ኮይኑ ናይ ኢንተርኔት ተጠቃሚ بينا ايميل خلاغوت وقومي لبت حدا مدبي اقربي نير خلاغوت تخم ايل مس حدرن نغوسي كلهم دا انترنت كاف مقاله بخلت ميت بر انتر ايميل كنقفتلكم غادينا زب ريكلام تك يا محاديرهم نو اجي ندردا بايميلنا غيركا ناب مرحقا ممرات خوينو ايميل تديبلكا عددا سب دا انترنت كافيات كون مالت ስለዚህ እቲ ዝነበረት መልእኽቱ እንታዩ ተሸጊርና ምስምማዕ ኣብዮም ስለዚ ምሳኹም ምስ ህዝቢ ቀጥታ ካብኹም ዝመፀ ሓሳብ ተቐቢልና ክንከይድ ዓይነት ይመስለኒ እቲ መልእኽቲ እምበር ብኢሜይል ዝመፀ ከመይ ጌርካ ክትፈልጥ ናይ ኩሉ IP ኣድረስ ኮንታክት ኮንትሮል ክትገብር ማለት ድዩ
من يود خبط جراي مريتو من يخبط جراي زي مرت بخم يتفولت أونلاين دي IP أدرس كان نحر لأسقى كم زي الرأخ جبر تغايل سي كابي مريت كام يجيرون فولت كل حبوس كوينات حدرت ولا شربيسا ولا غربيسا كله حبوس كوين تحدر خنت مرجع من تقاتي الذي بنفسه مالت بلكة تتصنع تجبري كونه جن كحلفت دليل من الأختنير ما راح تقوم أشجره من أمه لازبي دايركت من أي مرات مسلي بنا كلنا من كخون خيل ملت مبالو ولا أنا تم 14% إنترنت تقوم ترحكم مبالو ما الأختو تشجرنا أنا مبال ترح حراي كالد مچم ابز حلفه غيزه ጌታቸው ረዳ ካብ ትግራይ ከም ዝወፀ ምክትሉ ዝነበረ ውን ጀነራል ጻድቃን ኣብ ኣሜሪካ እዩ ዘሎ ኣብ ሰዓት እዚ ዝኾነ ፕሬዝዳንት ማለት ወጋዒ ጌታቸው ረዳ ይወረደን ሓድሽ ውን ኣይተመዘዘን ከምዚኦም ዝኣመሰሉ እንታይም ድበሃል ኮንስቲቱሽናል ክራይሲስ ዝበሃሉ ኣብ በዓል ኣሜሪካ ኣብ ላንጋ እዩ ትክልል ኣሎ ግን እዚ بخمي خاطريو خمي يخصلوا زخلنتي حزب تግራይ ይኹን بحفشانت ፖለቲካ ናይ ትግራይ لما حنت البرلمان أصدق أمه بحاله ناي تحدث ورده بوقعي دبداب تخبر صحفة برايم مينستر وهابويو تحدث ورده نزقصل حدا عمت يمدلو دلو سقع مرج ازكايد قوم خوينو قصل زبل لما حنت ابزينا خلت زو على نجار له الذي تشجر ستيل كقصلي سو كيزانا قاع مغنياتو تشجر قدمون مسجيتاچو አይነበረ غند شجر كم زردنا انا حوحات انت 50+1 دبلو لعلاويد ناتنا نجر زبحال ودب كادحين غير زبل زمص نجر السو حجون كان تشالنج يفطر قدامه تشالنج يفطر انتاي رياليتي ناي تادس ورده نودب حوحات يخون ولا بي بي وينا ابي يخون حدا عم شجري نتنا معراب تግራይ كفتح دي جلدي خلازب كله ويمس فيدرال منجستي ابتو زغبرسو اتي مسو زلو حيل كا خميريو نعو خاريخا قربس كفتاتات كولي مخنياتو كله نتي ناي فيدرال خصب እንዳፈተነ at the same time كانت تግራይ زلو ነገራት قيرو تديكيلو نايتم سدتኛታት ተማዛበልቲ ናይ معراب تግራይ እዚ አዚ ጸጥ خبز حلي ማለት ስለዚህ بمسرته ግን already አጽዲቆሞ ዘለውሞ እሱ ኸውን ዝበሉ ወይ በዓል ጌታቸው ካ ዝዋይ ንብልና ቃልስና እንቅጽሊና ዝብልዎ ዘለው ነገራት አሎ ስለዚ ቀሊል ዘይኮነ ነገር ኣብ ቅድሜና ሁሉ ኸሊ ኣውሽት ትግራይ ያ ምዘርካቲ ናይ ማኒኻትሎ ጀነራል ታደሰ ወረደ እቲ ናቱ ሎያሊቲ ወይ ካኒ ንመንዩ ከምዘስ ብጣዕሚ ታራኽሉ ወይ ኣፍቲ ፖለቲካ ናይ ትግራይ ክሳብ ሕጂ ብዝራእናያ ግን እቲ ታደሰ ወረደ ምስ ናይ ሕወሓት ሓይሊ ዝጸንሐ ዝመስል ምክንያቱ እቲ እንድሕር ናብ ኣብይ ኣሕመድ ወይ ከዓ ከም ናይ ጌታቸው ረዳ ኮይኑ እቲ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሓይሊ እውን ብዙሕ ክቕበሎ ዝኽእል ኣይመስለንን ማለት እዩ ብዝኾነ ካልእ ኣብ ዝቐረባ መዓልትታት ብዙሕ ኣዛራቢ ኮይኑ ዘሎ እዚ ካብ ኤርትራ ብመንገዲ መን ኢኻ ትብሎ زي وقعوا عفنيا أول سعيد زمت زولو زروا أيو نمنتها يو مالت حدا مجمرة زي بأول سعيد مت زولو خساب كندينا كم سيريس كنوث زولنا of course زي وقعوا هوي نسأني حيو حجي سلمتاي أول سعيد الزربا زد الزرب له ساعات زي تود أنا جر زولو خوي نسمعك أقدموا تصريح اللون ديو سلامون درارو كجمير ونيريو سلامون درار أقدموا حزب تግራይ حج شجر تمزيو ملو أقول لنا هذا وحيلي دي أب ميديا وثيقة أكتب له الله حزب تግራይ تبلنبر واحد حج شجر تمزيكم وأقول لكم لنا وند التقال اللي تزرب لازم نعوي حج شريفو سلامون درار بود بدرجة يتزاريبو الزغاب ጋዜጠኛታትን بأكتيفيستن درجة تزاريبو جيتايو أتي كبر زد الله زلوا نجارات صعبينو صعب اعتقد بحجنا ولا نورنا أبي أحمد مسيسيا زجورة مكررة كبي دبلوماسيا واقع خفلو يتباهيلو كيدم كاب نقص تخدد الله مستباهله تفعل عليه مسيسيا حجون ده واحد كمل سيوم ما يقولون يوم يترفض صوت خاب أمريكا تغيرهم كيدا جورهم كله صعبين كله على كم تقطع على زولي
كلن تنزلوا مسمر ناي برات ناي جيل ناي كلن أبي كندي انتهى اللون قال فولتي لازم عقب جبر كله حساي مخالف فولتوه لازم نابتنا إسياس تخطوا عينة الجوابات بمعقبات ناشك حتى بتن خذوا زخولوا ويكأن خمس مزتعم هواهو على الليل أمن لازم تا كتكون السيناريو انتهى الحرد نتي ددلي وزلوا ركبات عويلهم تزاريبهم تنات منفس كأب حباركم كأنصار أبي مخاط تغينو أمريكا تقدمت تجبر أنتها متتتاو إرترا أبو دا إثيوبيا تقدمت تزبط قواز دليمس لذي تركب تزمدنا نايع كوميتيز بحالونا لو كوبات سيلبريتي جزبل تبغسو زلوا قد محجي من يخاطب له زلوا على هفتي أب دبي زلوا حوان منجرينو وسو فاند جيرو سبات أكيد كان نايكمو ناي سلام تبغسو زبحال جلني يركوي حجين عوغ أني مرحت هايمانات كابيتي بي أكيبكا ناي كل هايماناتاتن جلن نابي إرترا ناي مخاد مدبات لذي جينينلي أنصار كالي تأكاغيبكا تقبرو موددات تريفو نقول له ما بتخزوبا زلو تحت خينات زخوانا ما بتحدى اليوم قولو أتسلام بسلام تهزب بسلام نخنبر بحبار ولا يهين مين تباهيلهم نخودو كندفع مكالالنا بجلو خينا ما أنصار كالو زبقوسو وتبقوسو قد محجس بغنقر فيادس لذي كوانا السوق تقبركا سوينا هنريا بالنا لك عيكونا مغنياتو واقع فيل كاي قمانس الحرز كله واقع مخفالكا خمسة حج معي قبط بحال زلاني مقال مرحتي كما حين ترز بلا نقر تمسي إيه سياسون ليس محل مغنياتي الذي نبي أنا هم كي دلنا نحن أبتي كسمع زغل أكل مسؤول كتتاو زغون ركب فتيركا إذا 5 دقيقة إزي صعبين أساقو يحجانا بناتها الناببا إذا حدثنا بأمريكا زغورات صادقا كان ناببو نايتا خونتا كالتيفكم انترفير تدقيركم هاقا أبا حماع درجة يزود صحظلو هاقر كل أبس قبر غيريو أكايدانا أبي حرقينيا خمزيو بخمزة حسب الله وسلازي أدحنوه ويون زغ أفلوتوه ويون أبتقرايون تماريح النت كيسرح انكفاتقون ولو تباهي لزتشت حسابات يقولوا لذي نتا حتى وحتى نخمل لساقن أزي خب فيديو تاي تخبي تجبره متتاو نايدك كل شيء حلو ساعتهم يوم وسنت كنت استفع قريب فقرو كنت زبولو وركبني أول ساعتي خايفة قب لدتو دبرتين قربني يدول له إن من تاي قدام دبرتين كاب إسياس أفورك نعي دبرتين قربني مخنياتو دبرتين إثيوبياوي أنا خا إثيوبياوي حدا إثيوبياوي زيغا يبلصني خاب كال زي إثيوبياوي زيغا إليو أغريبوني حجها أول سيد دبرتين سخابا كان عاي قربني ولا سامعك أني نحجي واستطرح ليا ولا تايو دبرتين أول سيد كقربو زغور نجر مننت أيناي مننت سلازي تي كنحسب كلنا تزبلو زلو غبرو زدلي زلو زيتات سؤال كاذب بالك أول سيد جرين لايت توهيبوه واحد تباهيل تليكوينو نحي دبرتين قربن خاوا خاخبل يكون إسياس دافانو قربوه خبط غاي نفانو بحلو مسريتو بحلو غيرون دي تخيل دولت صباح نقو فان نحيزون قبل عن تغراي كتسزغيني كوي إسياس سلازي تزبلو وزلو وساتهم بروباغندا نحال كترح غلي يكون معناها سروايفال استراتيجيو أزياء تواتانا خال أمارات يلاني جن ولا حراي لهم تخيلهم عمونغوغن قدوفة تباهيلهم أم بخبلو زي كولو لقناتات سلزلو نداويانون نوح كتكتسل تقيل عيكونات جن كمز عين التبقصو هزب مسزبين عبسلام زغير نجر نتوم سب برات الجيسكا سر حلو زلو نجر كوين سمعني حراي أبتا مودا هزولك يا خوا خبقس إذا بمشيم كابنا ويحات حيزوتي أمونغو زخل التهزبي بفلاي كاسرعات قرافة بتقراي مساتوا حيال زخونة سلي حدقنيا نايدا مفساس حنا مفداي ونكفت ارتلازغل بزح تقامو خونا نيساني هيو كابانا مالتيو بفلاي كانتي سرعات تحدى بقى نزحل في 10 عامات ناي بروباغندا زغورو نغير ترالي خوينو سلي انصار حوحات بحفشاون حزب تግራይ زغورو زنبر اي مالتيو حجي كم تساتم دولو دحان نقبل بوليتيكا سلازغونه زم كلت حيلتات اندحر تعاريقهم
እንታይ ጽልዋ ክህልዎ ይኽእል ኣብቲ ህዝቢ ኣብቲ ቅድሚ ሕጂ ከይፍጠር ንሰግኣሉ ዝነበርና ንዕኡ ብኸመይ ክጸልዎ ይኽእል ኢልካ ትሓስብ ኻልድ? ሕጂ እንታይ እዩ እቲ ቀንዲ ሽግር ሄኖክ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ዞም መራሕቲ ዝግበር ርክብ ብማእከላይ መንግስቲ ኢንዶርስ ተገይሩ ብሕጊ ክኽልክልዎ ፌደራል መንግስቲ ጥራሕ እዩ ምስ ሃገራት ርክብ ዝገብር ዝብል ነገር ገይሮም ክጎጥዎ ክፍትኑ እዮም ሕጂ ንዕኡ ክጎጥዎ እንዳፈተኑ ከለዉ ንዝፍጠር ሽግር ሰበብ ገይሮም ከዓ ተመሊሶም بحبار كوينهم كم زي حرمها وحسنت كبعل أمريكا تركب مو صوت مسجبر على مساتهم بتسمى مع مزارات بريتوريا وعل المعراب تقرأي تمليس الليلة تمليسهم لا بو مسارات دوب فيدرال حيلتات كأطل ويلهم تأتي يوم نتام سياسة زلا ركبهم دالح لحوا خوديهم كحلو يوم دوباتهم بعلم كحلو يوم مناعتنا بتهاجر مناعتون كوكات أطوريهم سلازم زيد صوت خفت تري معناتي نبتي حجي درخبو زلو زبهال بيرترا شنخ زلوهم اكسس مالت ስለዚህ እታ ወሳኒት ድምፂ ናይ ምዕራብ ሕጂ ትመጽእ ኣላ ሳሕ ትመጽእ ኮላ ሕጂ እንታይ ኢና ንሓስብ ክንዲ ምንታይ ከይዶም እዮም ደው ከብልዎ ወላ ብሓባር ተሰሚዖም ከይዶም ነቲ ክልቲኡ ህዝቢ ንሰላም ከምፅዎ ተኢሎም ቀዳማይ ኣብ ትግራይ ሪኮንሳይል ዘይተገብረ ውዒ ደም እዮም ኣፍሲሶም መፅኦም ዘለዎ ግደ መንእሰይ ካ እንታይ ድብል ዘሎ ሕጂ ክንዲ ዝደለኹም ኪዱ سقوم زم عبيت مراحت ماتيهم نعنا مش شعبي بحدا قد كوينا خنواقع تدرينا تلهم تحن شعونا أو ما يفتحنا شعو تريو وترحمد بدل مغنياتي أمينهم ميلو تركب وحكي بوقع نقبر لنا هنا إلهم ينقرون يلون تحبي كذا خير سلزخونة تقول الذي أكب دمرنايدي حدا جنيا زخونة نايكوينا سيناريو ماتيو نتقبل بمولو ينقال قبر زغل عينت شجر كمان تزغل مثلا مخنياتو اليوم الله كلهم زملس يكون ابي احمد زلو طلبات ابو كيف بحر زملس يكون عندنا تنايدم ጉዳይ مخنيات غير زغيدي ኢሳያስካ ابي خلو بسلطان ترغاغي خمزي كيد دحسبو زلو حج تدي كوينو ايكالين يصحنو كويلو دحسب زلمو نزتبو زغيس لازم كل انت زغلا زلو تاكيبا اب حدغين خينات كما عبلا تخيلا دخونا خدك الله حراي كالد زعابي ناي تግራይ ኩነታት እቲ ናይ ምዕራብ እዩ ስጋብ ሕጅውን ማለት እዩ ንስኹም ለስ ዘይምኻሉ ዋላው ነቲ ናይ ፕሪቶሪያ ውዕል ሙሉእ ንኸይትግበር ዝገበሮ ንሱ እዩ ዘሎ ኣብዚ ሸነኸ ዝኸዓ ንሕዳ ብሸነኸ ግደፍሪና ኮይና በቲ ሓደ ወገን ንፋኖ ይሕግዝ ኣሎ ንክልል ኣምሓራ በቲ ከዓ ንድሕር ትግራይ ይሕግዝ ኣሎ ويانا مس هجرف مخانوسي انتاي كربح خل مناسي تقند نعوم اوف كورس خاب ابي نالواش كبلوم خل خون كم زناي فانوز غوبرو زول لكن امود داتا اتناي معراب تግራይ ዝበሃል ጉዳይ ሰኸመ ይኸውን ወል እሱቲ ቀጻሊ ዝብሎዝ ነበርኩም ዝሓለፈ መደባተይ እውን እሱ በሓይሊ ብረት ኣይኮን ካና ትገብረት በሓይሊ ብረት ክትገብር ዘልካ ሓይሊ ብረት ካመሊሱ ካልክ ሓደጋ ከምጣልካይ እንታይ ዳ ነቶም نت بريتوريا وعلك تفرم كلها بعدهم هندس زنبر وديهم أنتم قدنا أبزغ تفرم يخم زبولو أكلا وتزفرارهم كمناي تكبر يلن ما بجح محافظنا غلبنا بكالي بكينات كي أتو تجديدنا على عمارات كتاب كين دلي بجاهم نزل ترور لنا كحق كي لا بتدبلوماسيا ومسمرنبر كوت يا خاب حيل إذا حسب واحد زي اللي خدلك إذا حجيب وانزل أو رمزي كفتشك كوم حينة تيجي نزي أب مريض كهاللخا زي يروح حس كهاللخا أنا إثيوبيا يوتا تيلمو نو حسي ناتناي أيوتني تيلو نخال شجر أفدق جزعدو خوني الذي بمول خريو خلاه حدا جاتنا تايم بوم بزغانا نجارات تجدي فنا على الله مع سينوتجا عينوت مع السرقت إذا يتفلتن به نعم كتوتن تقولوا الميكانيزم كحسب خلاله هاي كلها تقوين الإسرائيلي ترينا أشجاري راي أبز حلفة خاب كل تشعن عسران سرعات أبز نبر خويناتنا إثيوبيا ومساعته 14 زخونو تراويان مويتوم يوم تناوز آتو المهنيات كان ولاتنا أبتوان سمعنا هنا إثيوبيا تبهال هاجر نخيت فرس زبلي حجات تجار حواتنا هنكالا خينا زبهال علومات حجي توم أبناء كل تشين عسران كوينات زموتو سدرا بيتات كيترد حجي كال كوينات مالتي نفهم تمال خطفهم إلكا
40,000 ዝኸፈልካ ዋጋስ ሕጂ ካ ንዕኦም ንኸይጠፉ ኢልካ ሲ ክንዱ ወይ ልዕልዩ ንኸጥፍእ እንድሕር ኣቲ ኮይና ተኸፊቱ ሲ ይዳለውሎ ሕጂ ነዚ ህዝቢ ብኸመይ ይኽሪኦ ዘለዎ ማለት እቲ መረዳእታ ናይቲ ህዝቢ ብፍላይ እቲ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ሲ እቲ ዋጋ ዝኸፍል እሱ እንዴት ሽግር እኮ እቲ ንዘይትደልዮ ነገር ኣይቅበልን የምባል ስለ ዝጠፍአ ብራሕዲ ነቲ ሃገር የመሓድርዎ ስለ ዘለዎ እምበረይ ናይ ዝሓለፈ መስዋእቲ ከይተነገርካ ሕጂ እውን ካልእ መስዋእቲ ክዕድም ዝኽእል እዚ ኩሉ ጌርካ ከዓ መጨረሻ ስኮፍ ኢኻ ክትብል እኮ ኣይትኽእልን ኢኻ ብሓይሊ እስክትውድኦ ኣይትኽእልን ወላ ብሓይሊ ኣቲኻስ ኣብ መጨረሻ ኮፍ ኢኻ ክትብል ኮፍ መባህልቲ ከዓ ክህሉ እዩ ኩሉ ሻዕ እንታይ ይመስለካ ኣብቲ ግዜ ኩናት ሽግር እንታይ እዩ እቶም መራሕቲ ወላ ሓንቲ ይኮነን መስኪን ዓይነት ተራ መንእሰይ እዮም ዘጥፍኡ ኣብ መጨረሻ ኮፍ ኢሎም ዝዘራረቡ ከኣሳት እቶም ነቲ መንእሰይ ንኽጠፍእ ጠንቂ ዝኾኑ ማለት እዩ ስለዚ ከም ህዝቢ ክትቅበሎ ዘይግባእ ነገር ኣይቅበልኒ ክትብል ክትገል ኣለካ ስርዓት ዝኽተሎ ዘሎ ስትራቴጂ ሕጂ እውን ካልእ ህልቂትን ካልእ መስዋእትን ከምፃልና እዩ ስለዚ እዚ ክኸውን የብሉን ኢልካ ክትካታዕ ነዚ ህዝቢ ሞቢላይዝ ክትገብር ብዛዕባኡ ምተገበ ከምኡ ዓይነት ኣቃውማ ግን የለን እቲ ስርዓት ብሓደ ገይረ ክነግረኩም ዓይነት እዩ ኣቐዲምና ንብሎ ነበርና ንካልእ ኩናት ዝዳሎ ዘሎ ስርዓት ዕረፍቲ ክቦም ኣይኮነን ሰራዊት ክወፅእ ክገድፎ ኣይኮነን ተመሊሱ ከዓ እዚ ንብሎ ዘለና ነገራት ይኸብፅእ ማለት እዩ ስለዚ ኖ ሕጂ እውን ንሙሉእ ኢትዮጵያ ክንኣቱ ክንከይድ ኢና ምስ ትግራይ ኮይንና ኢልካዮ ሓራ ኢሉ ኣሚኑ ዝኸደልካ ኣለ سؤال كان حكام نايجر ساعات تبقست بلو نابي خيدل له يفلت النايت إذا وتقدر كقبل له خيدل كابا كابا بلا هنا هو تمج على شاط كون لذي سبسي كينات سبي زبالة تيجي كينات سوات زبال أنا غير كأخذ دقاقم مسارحين قوانينا نحنا مفتوح عرر عين قرر لو بكو كيناسي مسدرونات يخاطوا وقاكو بقد ميخامت يزوا وقاكو يدين جي مس ماشين خيتكات وقا نو خمس تراديشنال الجواب ناي كينات بخومون داخل نزمن سيد أكيبهم تبيسهم حجون كان مسوعة وقان كخلوه زقب مالت نزخ قبل يقولون نزبي تا يأكل انتينا نقبر زلنا قالنا اللازم قالنا نقبر من بحال هو نزمن صغير سمعان دونجينا ومان جن ولا حجون حدا جاني هذا خلنا من عبارة كانوا معبد سلسلة كل مزأجرة أو حدا متي خمس نحز مسلونا قريب راي كالد أبزي ناي أول سعيد فلا أبزي أبدأ بزح الزرابي كوينو لماتيو مجمرة بشنخ ناي تجارو زلو احتمال تمالي بزحات تجارو نتي أبي أترى زلو سرعات كمتناتي إن كالينيوم خقول صوت عنيهم حجي خاني مزي ناي أول سعيد مبال مالتيو خم على السالين دام سولو حساب أول سعيد عندهم من ساعتهم كان أتينا يقولوا بتحد وجن وين ثيوم ناي أترى ناي سرعة دقف بقولوا ما قالكن كيدينا زبلو ينالو موني إذا حجي بهم ياخد قول صوت خيل فلا بوضحات إتراوان بتناي تجارو سنة وين قطعات زلوهم ترموني الناس بهم ياخد قول صوت خالد ويل يترف نظام فلوتات زخون بيرترا شنا هاب تقينات أكال زنابورسي ولا تجراوي كمان كوين همان نابتري يتوز تفلين تقينو وينتيوم تدقيفو زلو نجر كلي لايكون لو نابت كومنت خنري أمز وعلنا هراي تواصلكم متسمشعو نراي ندعمل بوست زقبرنير لذي أبسناي تمني تموركيسو زي كي نناي بوليتيكا مخصبته وحيلو زخيد نجر زخفلك أو زخبي المهانو سبكر الدوخر ذات بعض زلا زاول زبلا زلا خلا حقينيا جينين نسلام نفتح قلنا تزوبا بملو نبز حاشا أنفذ زوسد نسلنا يقربتنا دليل زخيد هيكون تكتيكالي بكا بزا ساعات ديا مساتهم نحن دليلنا نحن عن دليلنا مسؤوم كنا نفعل محيزنا نابي خن عليه لنا نزبل استراتيجي خطوة بورو تلي كوينو وبعلو تسرحسي مسفانا خمس بغربا خسارة عند هذا شابولو نحوش بولو عند غلاشنا تأخلن دابل لازم تسرح عندك بس لذي أما جرشة بوشتون مسنوبسو اعتزلو مسوزبو اعتزلو سرحت لذي كونه كله تغير سينجل هاندد ليو سينجل هاندد اللي غيرها نفس الشيء زود عدما يمنيو أول سعيد منيو خمس نابز قدم مني سلت عن هيبو بخمي على الكباب
ثم دقفت كمان بدقة زلو نو زي أي جقات مليسنا 5 نجبر ثمانية مسابقة خيرنا أبت اللي منا حجي 5 تقرأ كيدنا قد محجون تليمة منام أنت نجبر زبل زربات ما تزلو ولا نزل تمكسوس خابطهم نايت سرعة دقفت سبالون يقاوموا هم زلو يزري جن أتيت تقاوموا اللي أنت تقفلون معك أن أنت يخون نيرو وحلا يعني ولا بحبار كوينا مع أبي القيسوم ولا أبي متي أن كله مع القيسوم سي فتح يكون قال ما حصنا يقهرنا يحصف الدلخ معناته بالإثيوبيا فحنا مبار حدا جاي زلا نبي علي خيا مالت فح تبليا سي خات شيء زلس بدي واي إثيوبيا هاجر كوينا هتقطع يتقلنيا بزح شجرات يدلوا عند بلي مستمع راب حلم حساب الزغر لذي زيادة حنت شجرة تا خليت الشجر كاني عند حردا نزي أليانس خفطر وزدلي زلو نزي بحبار كوينهم كودو وزدلي زلو ناف حزب كوميونيكيت كغبرو خينو ببحال اول سعيد اقديم كحتل مودل كانت ترسي رايم دو زغلت مع الدحر اول سعيد مزرابو كل انتي كني وقطعت صبو امبر زد اصل نايت بوغزو ولا تم نايت تግራይ اكتيفيست زعدو مدلو نابو بكا تاي تجمالو نخيل دايدو غيرو منايم عينت مالت دبتصح زغل زحلف قيناتن واغاز تقبلن ترسي تاسواي كابوزحات كاسر بيدوم كاملس زبدلو زغانه صبر الله زيهم كخدو الله بولك يكونن كخدو لحنكي دجهم زبلهم اكل اللهم بدحي سوغات مريحنت تي كمناتهم ريتو زلو بتግራይ زلو مريحنت نعو خون خالص ስለዚህ انا انتايتي زرعيني كمزي ናይ ብሽሽ ፖለቲካ ድብሎ ነገር አለው ኣብ ኢትዮጵያ እዚ እቲ ዝኸይድ ዘሎ ካይዳ ናይ በሓቂ ሰላም ነትዞባ ከመፅዩ ገለ ዘይኮነ ነዛ ዘላ ሕማቅ እዋን ብሓደ ኮይና نحلفا راح زيها اصبح نقول تمليسا باك فاير يبرح راي قال حنتي فيديو خريك اخاب زناي اول تعلمه بزعبو خن زارب تالو خات بلني منن كينات كميدي بزغونه والقاو ريتو يدا اخي كون نمبر وشله يملسنا ابي ناب ارترا خوينات انتخفيتو اثيوبيا بقطتا خب الله نام نيرات زاغر ام هاين دودا تاغنيا يبل نيرو حدا تግራዋይ عركي ነገር ምድላይ እንተተደልዩ ትፈልጡ ዶን ኢትዮጵያ በጉዳይ ዋንነት ከብዓሰብ ጅቡቲና ተዩ ኢላ ከተሓተሉ ከም ዘምሕረላ سمو صني خاخا نحنا سي ندحر دليهم موصي يزبللو موني بزعبا زبلو زل اول سعيد سنة تغنيات بالدلاسي من الوقت تايله بوست غيرنيرت مالي ديغلن بيبكات وكاف فيسبوك سي ابس ملا خوينا حدا غربيتي ومتعبيتي خالد ود شري قلب النيرمو شعو مسبعال شيلانن مسبعال اول سعيدن كيتقايم ابا مسخا زلو ويله مليسلو نيره جغازا خمزيا مسبولو دبرتين قربنا قلقل مسمصت حتى من يمزولو دلهمتي زبل سريح لما دلهمتي ساقوتي ابو غينهم دبل متعبيتنا عنداتهم غزاوتنا الفا اوميغا لهم دبجهم با ندلهمت حشخ بولو تجيزي قديمو كالو دبرتين قربنا خوين لهم بኦሮምኛ ጻፍ ለመድበል ወይ ለምኔ እጂቲ ጆሌ 4 ኪሎ እና መልካም ጽራፍ በጀምርም በር ነተጋሩ መጽራፍ ብድሕር ሕጂ ገበን እንዳኾነ خመጽ ድሕሪ ኩሉ ሕነ ኢሳያስ ሕጂ ባዕል ጋሰቡ ኢሳያስ ማዕረግነ የልኸኛ መኻኑ ነኻስም መኻኑ አብዛናይ ትግራይ ነገር ነታ አጋጢማትንያ ዝበላ 20 ዓመት መቆለ ሓምል ገረሙንዮም ዝበላ ነገር ተቀይራ እንድዝኸደ ረሕቀት ከይደ بدحريه جن تملي سدوي له حسب كله نعبي حدا قال اب توسخو تسترفو غيزي تا قصحز دلي ام مترش ازبل ابدي تروح بواسق الى خيت تغلي بخال فيرجن تجبراون دغيد زلو يمس اجي كينو اسياس جن انت يخوني اللي انا حسب كلنا خنري لنا ابدي ازبل زلو عيني اثيوبيا الله دي ابلا ما الله دي الا انت خنري وين حرات نعمة متصفتون ناقد محجن تاي تقيمه بعد ما مالت صحي مويتا قالوا كتباهيلي تاي تقيمه تاي دي دارينا شعوب حجونكم عينة الترقيتات كي الرأي مغنياته كله ببعا مديكونا ببزرعاتي غيد له كله نتغينات بلوت تدراوي حيلو بمتا
أكار بتانكي كونن دوات صدق لهم كل خينات ري الله ناي تكنولوجي خينات كوينو يتغير زلوا سلذي من دحراي فتننا قال مبال نتي خالي إثيوبيا أو نتي أبشجر كأتو زدل زي نبر خمانسي إثيوبيا ونتو سنفنا إثيوبيا ونتو زي جيجنا السخاجن بكا تخندز جنريشن على شابيلناكم هنا قال ندابلكا طلعت تبزح مالك كل غار براتي توكي سخو لي واقع لكاي مالك سلذي انت تراغا من بلو ما حسب ما كوينا نرأس تديف قاعدة تصبغي إذا طفأ من إسيك المحجي مسوات غيت النجرة حج غامرتي خابزي كم زعينة نجار كبهل نخال مسوات عند بنجار ما نعمل ما فتوننا وتأبات غني أجل زعينة زبلو زلو أول هاي مالتي أوكي نما نحيزنا مسمن كيدنا أنت هنجبرينا زبلو كالكوليشن كأخم تزبلو كها كيد اللي وقت قطعي بس نريد لنا أمريكا زوج ودلو نجار لذي عند أول شيء من تايكم مبلغنا استراتيجي لوتي بالنسبة مستقرأ كنا حرق لنا زي أنصار سمين زقنا حدقة قبل على أبي زمت زلوا بملو ناس سمين أمحرا حويس كون بحبار كنا نأبي خن عليه للنمبر أبي نايكشدو نايقلن نابله كال نجار كال أجرنا حسب سلزلوا زبل نجار الله نحاخي كدوخا الساعة أسرع من جرشات بتصحى تبتصحى جرين لايت توهيبهم دي خاطر محراب خجوبر غامن أي توهبهم بعلم بناتهم زو سنوس لزي كونه قابكوبو زمركوس فاكترات كله لذي أتي نعمة فتننا عبارة تجني زيتات بهالزلو تمليسكات سلعت مبزحمه سلعت بزبزح كا قد محجة خمسة تخطى أنتي تلعيلاني نوجا قد منوي حمدات قوت تقيسيانيره بقال زربا بتجيزي وغيناس حدا انتايبل وإثيوبيا في أي سبكو حنديم كن محجي زغم زغيرنا كنزلي شي حساب غندزي مليون سبعة فينا لومينا كم زغيرنا من حمز مسبله حدا عركنا انتايبلو وسمع عنده ابتز حلفنا 30 عام فيناتكو نحنا نهزب إثيوبيا سعرنا نحنا سعرنا ندرجي درج غايل لنحجي نهزب إثيوبيا سعرنا تلكا جن 220 مليون صلاعي باي ديفولت تفطر على احنا نخفض عدل ترغيبو نزلت حساس صباح يزون عبي تقبر الله سلازم السغا كما باست تبازح عينيت إثيوبيا تبلزي باچ زربا حجي لنفس وقف إثيوبيا تحمل لنفس وقف ترى إثيوبيا أواز نبر زلو خفي أطلع جليديا عينيت إثيوبيا تقول كلها أها أوكي ما ما كوينا ميوم كم زخون عقنا زمن سمعيتي خمس مالتي زياتا قداميت الزبالة تا قال اي تغاني هو دحر دا نعمة فتنونا يبلا الله خينو واغازا خفل نجر كمانسي ويكا مثل الزبالة بقى ما ينقبره كل يوم يلتصبت الله والتا أجندة حبيب بهم درجات خيلة يكون كوينات ناي مقبارن زي مقبارن كا عم تعطوا يدبلنا نايتن هجرات عقمي يكون بدحريد كوينا ندمو ولا الله إثيوبيا رود على الإمارات على نبي إرترا على قبطي على أمريكا زين على باب إسرائيل ونبتنا بإثيوبيا كببتي زلوا نيتورك تدقاقي بصغير كم سحري إخامونغو غير كاتدها خلو منبر تم حرامز كالوتي تم لأخت خالوتي لأن الأخ كالوت بهزبخا أو هاجر كابكبابي خمسيخا وغازا خفل نجر كير كاحد كيد ونحي مثلا كبير واقع خلق لنا غيلي إذا غمز عينة باج زربا تترف حيش مغنيات غمز ولنا عمل حسا وشتي غينا نرأس سلطة بدا نتما زلو أبي إثيوبيا زلو إرتراويانون محساب زدلي مثلا كمز عينة كونتات أبز مسألة جديد قربت ميديا سجائلو نتحدقاتات نسمبر تملي سو بروفوكاتيف زغنا نجر زمسألة وانا يكون أبكم زغناتات حراي كال دارغانا مودا قصي خيد الله بزي اغيرنا خنعصوينا مچم نحنا تي نعنا زغرسنا خم دليت فتحي ازي امونغو اسياسن حوحاتن زخيد الله بخمي كصلو يزدن بفتحي مالت كل غزي تي تግራይ ወይውን ሱዳን ከመበገሲ ንኽትቆመሉ ተዝቀረበ እዩ ኣብ ጥቃ ኤርትራውን ክትሉ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ ንኹሉ ትገብሮ እቲ ኣብ ሱዳን ተፈጢሩ ዘሎ ኩነታት ርኢና ኣለና ናይ አልቡርሃኒ ናብ ዋና ከተማ ንኽኣቱ
ደገፍ ናይ ስርዓት ኣስመራ ቀሊል ኣይነበረን ሕጂ ከዓ ምስ ሕወሓት ዝግበር ዘሎ ርክባት እዚኦም ምዕባለታት እዚኣቶም ነቲ ናይ ድሌት ፍትሒ ቃልሲ ብኸመይ ክፀልዎ ይትብል ወለቲ ናይ ብኣብዪ ኣሕመድ ዝተላዕለ ጉዳይ ዋንነት ኣፍ ደገ ባሕሪ ካብ ዋንነት ናብ ኣክሰስ ጥራሕ ውርድ ተኢሉ እስኻ እውን ኣብኡ ኣቲኻ ክሰርሕ ተፈቒዱ ዕድል ተዋሂቡካ ከሎ ኣትሊስት ፅባሕ ንጎ መሰጋገሪ ዝኸውን ሓይሊ ንምፍጣር ቁሩብ ቃልሲ ከተካይድ ትኽእለሉ ባይታ ክውን ንኽእል እዩ ኖርማሊ ግን እቲ ፋቨራብል ዝኾነ ኮንዲሽን የለን ሕጂ ቃልሲ ንኸተካይድ ኣብ ባይታ ወሪድካ ገለ ዝብል ኩነታት የለን ምክንያቱ እቲ ናይ ትግራይ ኩነታት ባዕሉ ካዎቲክ ኢሉ ኣሎ እሱ እውን ኣብ ሓደ ሓሊቡ ዝተወድአ ነገር ኣይኮነን ከምኡ ተተወዲኡ ከዓ ተቐዳማይ ትገብሮ ስምማዕ እቲኦም ናይቲኦም ተቃወምቲ ደይመሓዝን ደይምድጋፍን ክኸውን ስለ ዝኽእል ብዙሕ ኣብ ትግራይ ኮንካ ክግበር ዝኽእል ነገር ዘሎ ይመስለኒ ኣብ ማእከል ኢትዮጵያ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኮንካ ግን ክግበር ዝከኣል ይፍትኑ ኣለዉ ግን እሱ ዲ ሕጂ ቀዳምነትና ክኸውን ነይርዎ እንተኢልካኒ ግን ኣይኮነን ቀዳምነትና ክኸውን ዝነበሮ ኣብ ኩሉ እዚ ኤውሮፓ ናብ ዓለምን ተፈናቂሉ ዝኸይድ ዘሎ ነቲ ቃልሲ ንቅድሚት ተስፋ ሂቡ ዝነበረ ናይ ብርጌድ መሓመድ ምንቅስቓስ ነቲ ውሽጡ ዝተፈጥረ ሽግራት ኣብ ምፍታሕ ነዛ ግዜ እዚኣ ክትጥቀመላ ይግባእ ኩናት ንኸይለዓል ኩሉ ዓይነት ፀሎታትካ ትገብር ኩናት ተተላዒሉ ዋጋ ክበልዓልና ስለ ዝኾነ ኩናት ከይተለዓለ ግን እቲ ኩነታት ኣብ ባይታ ዘሎ ምስ ተቐየረ ፅባሕ ንጎ መረጋግዒ ሓይሊ ከድልየና መረጋግዒ ሓይሊ ዝኸውን ዓቕሚ ኣሰልጢንካ ድዩ ገለ ንክትፀንሕን ብዛዕባኡ ዝርርብ ጌርካ ክትሰርሕ ትኽእል ኢኻ ኣብ ትግራይ ግን ሓንቲ ክገብርዋ ዝኽእሉ ስምምዕ እቲኦም ኣንፃር እቲኦም ከይሰርሑ እቲኦም ኣንፃር እቲኦም ተተባሂሉ ኣሕሊፍካ ናይ ምሃብ ነገር እውን ክህሉ ይኽእል እዩ ከምኡ ዓይነት ከይመፅእ ምእንቲ ዳግመ ግምት ዘድልዮ ይመስለኒ እቲ ኣብ ባይታ ወሪድካ ምቅላስ ዝበሃል ሕራይ ካልእ እሞ ሎም መዓልቲ ዘዳልናዮን እዋናዊ ኩነታት ዝምልከት ኣብዚ ዛዚምና ኣለና ዝመፅ ዘሎ ሰም ባህል ትሕሶ ክንረኻብና ክሳብ ሽዑ ሰናይ ግና ሰላም كنا هنا كنت زيت ودع من البات أنا قديمة مودع كنير مثلا نعيد ساتلايت تلفزيون RPM مس حزبي إهمهن مبالن نبز قصل مدرخ نمسجارن نب 13 ختمات أمريكان كندا كاب مارش 1 جميرة عدت كتكبرهم بز مسرت دنفر مارش 1 دالاس مارش 2 باي اريا مارش 8 سياتل مارش 9 أتلانتا مارش 15 شارلوت مارش 16 إنديانابوليس مارش 22 وينيبيغ مارش 29 مينيابوليس مارش 13 إدمنتون أبريل 5 كالغاري أبريل 6 تورونتو أبريل 12 أب مودة دما واشنطن دي سي أبريل 13 أبزي نايهمهن زتا نايهزب حتوخن ملسن حسابات كنسمعني نام أب مودة دما هزبي بتساتفو واننتو ابتكال RPM كراغت كنصبينام ساتلايت تلفزيون RPM ما في دليل وترو مسحات انها لا تبالغ سرقه مسرح رجالنا حمدو من بارو ابعد تقول حارنت ودسم له حارة معاله